السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت لالدي، من شحال هذه ما بقيت شاركت معكم الجديد ديالو. نشوفوا الجديد اللي منزلين والتخفيضات اللي دايرين. تابعوا معايا la vidéo باش تشوفوا كاع الحويجات. الا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالي، ما تنسانيش من ال like والاشتراك ان شاء الله باش يوصلك اي جديد. هنايا هذا الاسبوع راهم مدخلين مستلزمات ديال المطبخ، فيهم حتى العجانات. شوفوا معايا، كاينين حتى هاد البياسترا هذه، هاد الشكل ديال البياسترا متنقله، يعني تقدري تهزيها معاك. الحجم ديالها غير صغير، غير ديال بلاصة وحده. هاد الشكل زوينين ديال الضوء، اولا هاد فحال هكايا كتقدري طيبي فيها، يعني غير ديال بلاصة وحده، ماشي ديال بحال هذاك الشكل ديال دوك الفورنيتو صغارين. هذه غير ديال بلاصة وحده، دايرين ليهم 40 اورو. هنايا راهم جايبين حتى هاد ال micro-ondes، دايرين ليهم 90 اورو. شوفوا معايا، راه الحجم ديالهم البنات راهم كبارين. نتمنى الصورة تكون واضحه. شوفوا معايا حتى الواط ديالو راه 700 واط. هاد الشكل، يعني راه اي حاجة ديالته راه كتلقيها في الكرتونه. هنايا دايرين ليهم البنات 90 اورو. هنايا دايرين حتى هاد ال frullatore ديال الكوزينة البنات، فيه الكاس. هنايا البنات ها هو راه déjà هنايا دايرين لك هنايا اي حاجة كتلقايها في الكرتونه. فيه 600 واط، فيه الكاس ديال العصير، فيه هذا ديال الطراب، وفيه حتى هذه ديال الربيع. البنات انا déjà عندي في شكل اخر، زوينين البنات هادو، تيطحنوا مخيرين. هاد الشكل دايرين ليه 30 اورو، راه حاطينه هذا الاسبوع، حتى هو راه completo. هنايا حاطين حتى الماكينات ديال الخبز ولا العجانات. شوفوا معايا هذا الشكل، يعني بزاف ديال الاخوات كيسولوا. كانت واحد الاخت كتبات ليا: اختي امتى غيحطوا العجانات في ليدل؟ البنات راه حاطينهم في ليدل، ولكن راه ال qualité ديالهم يعني عيانه، يعني شي حاجة اللي كتلقاي فيها 700 واط ولا 800 واط، يعني عولي عليها راه الا بغيتي تعجني ولا ديري شي حاجة خصك مرة في الشهر ولا مرة مره، يعني ماشي ديال العجينة يوميا. شوفوا معايا هذه دايرين لك هنايا راه فيها 5 لتر ودايرين لك الوات ديالها 800 واط، يعني راه الحجم ديالها قليل. هاد الشكل ما عمرني ما مجرباه انايا، دايرين ليهم 60 اورو، راه حاطينهم هاد الاسبوع. ال qualité ديال العجانه راه كتكون من 1000 واط والفوق. هنا شوفوا معايا 800 واط، يعني راه الجهد ديالها غيكون قليل. المهم الاخوات اللي تيسولوا على العجانات، يعني راه قد ما كان الواط عالي قد ما كتكون العجانه مخيره. هذه دايرين ليها 60 اورو. هنايا الجهة ديال الحوايج، شوفوا معايا حاطين هاد الفيلبات، حاطينهم قصار وحاطينهم طوال. شوفوا معايا طالعين من العنق، يعني راهم شوية طوالين. نتمنى الصورة تكون واضحه. هاد الشكل دايرين ليهم 13 اورو، كاين غير هاد اللون هو اللي لقيت. وهنايا فيلبات بحال هكا قصارين، يعني راه شوية كيبانوا لك ماشي قصار بزاف، زوينين هادو بحال هكايا مع كولونات، مع الجينات، مع سراول survêt، زوينين. دايرين فيهم هاد الطبعة ديال باري، كاين في هاد اللون وكاين في هاد l'orange حتى هو. هادي بالقبه البنات، هادو كلهم دايرين ليهم 13 اورو، لا الطويلة ولا القصيرة. هنايا حاطين بيجامات زوينين، حتى هما دايرين ليهم 13 اورو. شوفوا معايا كاين هاد الموديل، كاين هذا حتى هوايا، كاين هاد الشكل حتى هوايا، زوينين البنات. شوفوا معايا انا déjà هنايا لقيتهم محلولين فحال هكايا. السروال هذاك كاين اللي فيهم السروال ديال الثوب وكاين اللي فحال هكايا مقطنين، كلهم دايرين ليهم 13 اورو. هنايا كاين حتى هاد الشكل، شوفوا معايا السروال الثوب ديالو والتريكو ديالو غير عادي بحال هكا، وهادو دايرين ليهم حتى هما تريكو عادي والسروال بحال هكا فيه هاد السيوره ومقطنه البنات، دايرين ليهم 12 اورو. وكاين هاد الشكل بحال هكايا ديال الثوب. شوفوا معايا السراول، عجبوني فيهم السراول زوينين، هادو شكل فنين، دايرين ليهم 13 اورو. هنايا كاينين حتى هاد البيجامات دايرينهم ديال الوليدات وديال البنيات. شوفوا معايا حتى هما التريكو ديالهم والسروال مقبوطين من هنايا من الرجيلات. كاين هاد الشكيل، كاين هذا حتى هو مقبوطين من الرجلين، وكاينين بحال هكا ديال الوليدات حتى هما مجموعين من التحت دايرين ليهم هذيك الباندا. كاين هاد اللون حتى هو، هادو البنات دايرين ليهم 8 اورو، زوينين البنات 8 اورو. كاينين حتى الجاكيطات ديال الرجال دايرين ليهم 20 اورو، كاينين في الكحل، كاينين في ال bleu marine، كاين هاد الخضر بحال هكايا. دايرين ليهم 20 اورو. كاينين هنايا حتى ديال البنيات وديال الوليدات، حتى هما دايرين ليهم 13 اورو. كاين هاد الشكل، كاين هادو بالنسبة للوليدات يعني ما فيهمش القب، كاين اللي فيهم القب وكاين اللي ما فيهمش القب. بحال هادو الشكل ديالهم فيهم القب، زوينين، وهداك الشكل ديالهم غلاضين غلاض فنين، وبالقب ديالهم دايرين ليهم 13 اورو. هنايا حاطين حتى هاد ديال المستلزمات ديال الثلاجة. شوفوا معايا هذاك الشكل ديالهم زوينين البنات، احسن من هادوك اللي تيتحطوا في ليدل. اللي تيتحطوا في ليدل بانوا ليا رقاق من هادو، هادو غلاضين البنات، دايرين ليهم 5 اورو للحاجة. شوفوا معايا شكل كاين هذا بحال هكا، داك الشكل ديالو من هنايا من التحت مشرطين. كاين هاد الشكل ديال البيض حتى همايا ديال الثلاجة، وهذاك البلاستيك ديالهم كما قلت لكم راهم قاصحين. هاد الشكل بحال هكا كتسد ديال البيض، نديرين ليها 5 اورو. هنايا حاطين حتى هاد القرادات، شوفوا معايا دايرين اما وحده كبيرة راه هي اولا جوج، حتى هما دايرين ليهم 5 اورو. هنايا حاطين هاد السكاربي ديال الوليدات الصغار وديال البنيات. شوفوا معايا اللوينات اللي فيهم هاد الشكل طالعين بحال هكا، فيهم هاد scratch هنايا، دايرين ليهم 13 اورو. كاين هاد اللون وكاين هاد اللون، فيهم جوج الالوان اللي فيهم، دايرين ليهم 13 اورو. هنايا كاينين ديال البنات حتى همايا دايرين ليهم 13 اورو. كاين هاد الشكل، كاين هذا حتى هويا. شوفوا معايا هنايا دايرين حتى هاد الكولونات بالنسبة للبنيات، كيبانوا لك من هنايا بحال هذاك الشكل ديالهم رقيق، ولكن هنايا دايرينهم مصوفين. شوفوا معايا، نتمنى الصورة تكون واضحة باش يبانوا لكم من الداخل، ما بغاش يتحل ليا حتى واحد فيهم. شوفوا معايا هما من هنا من الداخل راهم مصوفين، حاطينهم في اللوينات، حاطين هاد اللوين هكا، حاطين غير الكحل بحال هكايا simple، وحاطين هاد اللوين هكا فيه قليبات زوينين، وعندهم من الحزام ديالهم هاد الباندا غليظة، دايرين ليهم الثمن ديالهم 7 اورو. هنايا حاطين هاد الكاسرولات ولا هاد الشكل ديال الكوامل، دائما تيتحطوا حتى في ليدل. شوفوا معايا الشكل ديالهم، دايرين لك هنايا راه 2.5 لتر، هذاك الشكل ديالهم تقالين تقالين. شوفوا معايا زوينين هاد الالوان، حاطينهم في البيض وحاطينهم في هاد اللون، ها هو البيض حتى هويا. شوفوا معايا الشكل ديالو واللون ديالو زوينين. هادو الثمن ديالهم دايرين ليهم 30 اورو، راه حاطينهم هاد الاسبوع. هنايا حاطين حتى هاد بحال هكايا فيهم الفرشيطات الماس زوينين هادو، هاد بحال هكا ال set دايرين ليه 13 اورو. 13 اورو يعني راه كتلقاي فيه دايرين لك هنايا همايا فيه 16 بياسه، نديرين ليهم 13 اورو. هنايا حاطين حتى هاد الكيسان، شوفوا معايا 4 في الكرتونه ديال بحال هكايا العصير، دايرين ليهم 3 اورو. هاد الشكل معايا الشكل ديالهم، يعني راه غير عاديين. كاين هاد الشكل بحال هكا كيبان لك بحال اللي مشرب، وكاين هذا، كاين هذا حتى هويا دايرين ليهم 3 اورو، 4 ب 3 اورو. هنايا حاطين حتى هاد القراده بهاد الفاسكيطه ديالها، دايرين لك هنايا جوج. شوفوا معايا الشكل ديالهم زوينين، هادي ديال العود وفيها هادو ديوله هنايا تيتخشاو هنايا لداخل. الثمن ديالهم دايرين ليهم 15 اورو. وهذه راه هذاك الشكل ديال العود ومدايره مهزوزة من هنا من التحت، عندها داك الشكل ديال بحال الرجلين زوينة ديال العود، دايرين ليها 15 اورو. البنات حاطين هاد ال spatula ديال على حساب الوجه، البوليسيه ديال الوجه زوينة. هاد l'appareil راه فيها الريوسه ديالها ديال اللي تتغسلي بيها، يعني كاينه اللي كتكون هادي ديالتها كتكون اللي كتغسلي بها كتكون رقيقه كتكون غليظة. كاينه هذه ديال على حساب الماساجو. انا شحال هذه كنت خديتها من انس، كانوا حاطينها offerta زوينة البنات بالنسبة للغسيل الوجه، دايرين ليها 13 اورو. كاينه هاد الشكل، كاينه هاد spatula ديال السيليكون البنات حتى هي حاطينها، المهم راه معروفين هادو، راه جايبين هاد الاسبوع حتى هي. وكاينه هادي حتى هي ديال على حساب ت nettoyer لك هذا بحال هكايا النيف الوجه، هذاك هادشي ال points noirs بحال هكايا، دوك الحبوب السوداء، داك المهم الوسخ. كامل ديال الوجه. شوفوا معايا هاد الشكل، حتى هي راه فيها ال volume ديالها ودايرين لك حتى الريوسه ديالها بحال هكايا، العين كبيرة ولا صغيرة على حسب الدرجة ديال اللي تتمص من النيف، بحال هكايا داك الدهون، هذاك الوساخ ولا هذا. زوينة حتى هي، دايرين ليها 13 اورو.